أمس رأيتم لما المجلس أراد أن يطبق اللائحة وأن يصوت على قرار ضم الاستجوابين للحكومة بدون مبرر انسحبت. اليوم الحكومة كذلك. لا أقول أنها لا تحترم الدستور أو لا تحترم الشعب، الحكومة ببساطة لا تحترم نفسها. سوف نحضر غدا وما نعرف شنو تتصور الحكومة، لكن هذا كله يعطينا لزاما علينا أن نغير ونعدل في اللائحة بحيث أن تكون جلسات المجلس صحيحة وانعقادها صحيح حتى في ظل غياب الحكومة. رغم الملاحظات الكثيرة على تشكيل هذه الحكومة من البداية، لكن قلنا لا نريد أن نخيب أمل الشعب الكويتي، لكن يبدو أن الضرب فعلا في الميت حرام. ما حصل أمس أنا أعتقد هو المهزلة بكل ما تحمل هذه الكلمة من معنى. أنا أعتقد مادة الاستجوابين إضافة إلى لجان التحقيق الموجودة وكل ما يقوم به كتلة الأغلبية لكشف لأهل الكويت، هم لا يريدون ذلك ويريدون التستر على كل فاسد ومفسد في البلد. إذا كانت هناك وزراء واقصد فيهم تحديدا الشمالي وصفر فرضوا فرض على رئيس الوزراء فليتحمل مسؤوليته هو حكومته. أنا أعتقد أن هذا السيناريو يذكرنا في نهج ناصر محمد القديم في قضية عدم حضور الجلسات وتعطيل أعمال المجلس. رسالتنا للحكومة أن اليوم ممكن بعض النواب تنازل حتى يعني نفوت الفرصة ونعرض أمام الشعب الكويتي استجواب الشمالي، ولكن الأمر كان واضح جدا أن ما في خط أحمر في الحكومة إلا مصطفى الشمالي. هذا الوزير هو وزير الخط الأحمر إن صح التعبير. أعتقد أن صاحب القرار الحكومي لا زال يصر على عناده. من ناحيتهم أعضاء مجلس